عندي لكم واحد الربحه في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله، جوج كريبات وجوهرات deux pièces وجوج مليفات، جوج تويبات ديال الكمخه. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش نشرح لكم الطريقة ديال المسابقه. اليوم ان شاء الله جبنا لكم هذا جوهره حره original 3 متر ونص، الصقلي ديالها حر original اختي، ما يكحلك ما يبهت ما حتى شي حاجه. ضربيه بالبارفان، تريحي ليا مع راسك على لا مولاتي. النهار اللي غادي تكحلك اجي خذي فلوسك اختي. حذاري من التقليد، راه كاينه السلعة كتشابه، ولكن اختي حنا رميساء ديما الجوده، ديما الجودة والثمن جد مناسب. وحتى الثمن غنديروا لكم واحد الثمن اللي هو ثمن raisonnable، ثمن مناسب، ثمن زعما ديال هرس دقدق، ثمن ديال القناعه. اجي معايا اختي مولاتي، اجي لالا، هانتي اجي شوفي دغدغه المشاعر ديالك لالا مولاتي، اجي تبرعي في راسك. هذا راه العبار ديالو وافي كما قلت لك، يعني 3 متر ونص على متر و10، والسقلي ديالها حر. كتجي تكشيطه، كتجي قفطان بالحزام، كتجي قفطان بالمجدول، كتجي قميص، اللي بغيتي اختي تجي حتى قندوره راه كتجي اختي مزيانه. partager اختي هذا الفيديو هذا لصاحبتك ولا شي اي واحد عزيز عليك، ولا شي عروسه ولا هذيك، ولا كنتي اختي شي وحده عزيزه عليك وبغيتي تشري لها شي cadeau اختي، والله العظيم احسن لك من المكانة اللي شريها ب 2500 درهم، وحسن لك من اي حاجه، احسن لك من الريحه، احسن لك من اي حاجه. بقات تفكرك ديما اختي. علاش؟ حيت هاد الجوهرة هذه ما كتموت، ابدية ازلية وما عمرها غادي démodée. الزواقه اللي صورناها اول البارح راه تقادت، ناضت عليها مضاربة. هاد الزواقه هذه عاوتاني جديدة خرجت من وراها، يلا صورنا لكم اختي، والثمن ديالها 250 درهم فقط. livraison في كازا 20 درهم، خارج كازا 50 درهم، حتى كتوصلك الامانة ديالك اختي عاد كتخلصي. عجبك اللون بالصحة والراحه، ما عجبكش راه كنبدلو لك، ما بقيتيش بغيتي تشوف اختي راه كنردو لك فليسات ديالك. ودابا اجيو معايا المسابقه. المسابقة خويا ها شنو فيها؟ فيها هاد التويب هذا نعطيك اللون اللي بغيتي فيه، انا عطيتك مثلا، وفيها هاد الثوب هذا ديال الكمخه هذا نعطيك اللون اللي بغيتي فيه لاله مولاتي، وفيها هاد الكريب هذا وجوهره نعطيك اللون على ذوقك كراوميه، ما كاينش مشكل. هاد deux pièces هذا وفيها هاد deux pièces هذا. شنو هما الشروط ديال المسابقة؟ الشروط ديال المسابقة هي غادي ت partager لنا القناة ديالنا لصحاباتك كاملين، تقولوا لهم ديروا لنا follow، حيت بغينا نوصلوا نص مليون عما قريب ان شاء الله، باش نديروا لكم كلشي 150 درهم ان شاء الله. يعني عاونونا في ال partage. وبالنسبة للمسابقه كاينه فائزه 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 فائزه، يعني اربعة ديال الفائزات. خصك ضروري ت partager الشروط ديال المسابقة وتخلي التعليق، والتعليق ديالك يعني اكثر عدد ديال اللايكات خصو يكون فيه. هذوك الربعه الاولانيين اللي عندهم اللايكات بزاف هما اللي غادي يربحوا معنا بالصحة والراحه. والقرعه ان شاء الله غادي تكون نهار الاثنين مع اسمح لي 7. محمد، شكرا لك. لا خطاك معروف بالجود والكرم. بغيت نعاود تذكرني باسم ديال الجوهرة، الثمن ديالها بوحديتو شحال؟ الجوهرة الثمن ديالها بوحديتو 250 درهم، توصيل في كازا 20، خارج كازا 50، حتى توصلك عاد كتخلص. جزاك الله خير. مرحبا، الف مرحبا.